شلونك استاذ؟ الله يساعدهم. ذيك البطة الوزه مالتكم؟ لا ذيك وينها؟ والله خوش وزه. ها؟ الوزه؟ والله ما ادري، لقيناها بالحوض. بعد هيك وينها خطيه؟ ما ادري والله، هسه لقيناها بالحوض. سمعناها تصيح، هجينا هاي الوزه شو؟ يلا جيبها. هسه نجي ننزلها البلم نشوفها وينها. بس انا يطلع غالي فرقه. ها؟ ها؟ لا تلزم، بالليل نلزمها. بالليل ننزل لها. لا يابا. تريدها؟ ندز لك اياها؟ هناك؟ تدلل. جيب 25 وخذها. عايل؟ هي هو. انا عبالي اقول لك شغله بس. شنو؟ هاي مال كبار تريدونها؟ شنو هي؟ ايوه المطار. شو ما افتهم؟ هاي مال كباب. اي مال كباب. اي شلون لعد؟ علف علف عبوقي. ما اقدر مال الله. احنا اخذنا من عندك الزلمة كان قلبتها بالهاي مو؟ ها؟ بالقلابيه. شنو هي؟ هاي. هذا ياد يخاف على مود الوزه. يجيك اتصالات على مود يشوف البلم وين. والله عندنا سوالف، راح يجيب يمكن البلم تشوف. راح يجيب البلم تشوف ينزل لها. والله ماكو غير. عاد ما تلزم. لا تلزم. اليوم تتعشى بوزه؟ اي والله يسويها يا والله يا شغله سواها، شوي يسويها. هاي ذيك وينها؟ ايدك مشي طير. لكن الطير هي. لكن الله يطلع راعيها. هسه يطلع عمار ذابها رايح. اي هسه يطلع راعيها. اذا مال عمار هاي باراضينا مو صح؟ لا يا ابوي مو. ابن شو اسمه؟ ابن عمه يقول ابن عمه يقول باراضينا. لا واحد يقول وزع يقول يا ميان بالمشوايه. هاي وزع، هاي وزع مو بطه. بس غير وزه غريبة هي شكلها. وكمان اول ما اشوف هيك وزه ملحة. اكو انواع والله. احنا ايش قد هنا كانت عندنا وزات؟ هواية ما كان بيهن وحده ملحة، انا اقول لك وحده بس مو ملحة كلش. اكو ملحة واكو بيضة. هاي تدري وين؟ هاي طايره من هناك يجوز. ها؟ احودها؟